السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنشوفوا مع بعضياتنا واحد الحلوى بالفيتين والشوكولا كتجي اكثر من رائعه، وكنبغيوها حنا الكبار قبل الصغار، كيحماقوا عليها الوليدات الصغار والكبار حتى هما. نتمنى انها تنال اعجابكم، ونتمنى انكم تابوناو في القناه ديالي. اللي ما عنديش في القناه، مرحبا بكم، تابوناو ودعموني باشتراككم وبلايكاتكم، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. واللي عندي في القناه دائما كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. ندوزوا للمقادير ان شاء الله، ونشوفوا المقادير والطريقه. هنا بالنسبه لهاد الحلوى غادي نحتاجوا 125 غرام ديال الزبده تقدروا ديروا زبده ديال المارغرين. غنحتاج 3 ديال البيضات يكونوا متوسطين. غادي نحتاج 400 غرام ديال النشا. غنحتاج 4 الكيسان ديال الدقيق. هنا قلتوا لي بديت تعبري لينا بالكاس، انا دابا غنبدا نعبر لكم بالكاس. باقي النشا ما عرفتش العبار بالكاس، لان الصراحه عمرني ما عبرته بالكاس، كندير غير العبار. نتوما خذوا 400 غرام، يعني راه كتباع عبار احسن لكم من هذيك الباكيه. غنحتاج الكاس ديال السكر كلاصي ونص كاس ديال الزيت. الفانيلا عندكم استعملوه، ما عندكمش ديروا قشور ديال الحامض كيف ما كندير انا ديما، انا مضروبه على قشور ديال الحامض. غادي نحتاجوا الشوكولا والفيتين اللي غادي نفندوا فيه هاد الحلوى. ولا ما عندكمش الفيتين تقدروا ديروا اما كاوكاو مهرمش ومحمر، ولا الكوك هكا. غادي نحتاجوا 4 الكيسان ديال الدقيق. تقدروا تزيدوا، تقدروا يعني ما تزيدوش، تقدروا ما توصلوش ليهم كاع. المهم انا معاكم غنقول لكم شحال خديت. والخماره بطبيعه الحال. دابا غندوز باش نشوفوا هاد الحلوى كيفاش غادي نقادوها. وهنا غندوز مباشره باش نحط المكونات. غادي ندير الملحه بطبيعه الحال هي الاولى، غندير البيض. فهنا ماشي مشكل يعني نحطوا المكونات كامله بدقه واحده، فماشي مشكل. غندير الزبده كما قلت لكم، الزبده راها ماشي ضروري تكون هادي. غندير السكر كلاصي. غندير هنا القشور ديال الحامض ولا الفاني. فالقشور ديال الحامض كيعطيو واحد الانتعاش للحلوى. وغادي نخلط هادشي مزيان مزيان، عاد باش غادي نزيد عليه باقي المكونات. هاد الحلوى كتجي بنينه بزاف البنات، محبوبه، ويعني كلشي كيبغيها، كيبغيوها حتى الوليدات الصغار كيحماقوا عليها، وحتى حنا راه كتعجبنا. غنبقى هنا تنخلط هادشي مزيان مزيان، فماشي مشكل. ماشي بحال الحلوات الاخرين ديال الصابلي، فماشي مشكل الا هكا ما خليتوش هاد الخليط حتى يولي كريمي، ماشي مشكل. راه في الاخر كلشي كيتخلط مزيان كيتجانس. الريحه ديال الحامض كتعطي واحد الانتعاش، وحتى ملي كنذوقوا الحلوى هكا كتعطي واحد البنه زوينه. فانا ما كرهتش نبقى ندير غير القشور ديال الحامض، ما نبقاش ندير لا فاني لا حتى حاجه اخرى. غير الاختلاف في الاذواق وصافي، يعني كل واحد عاوتاني كيفاش كيبغي. من بعد غنزيد هذيك 400 غرام ديال المايزينا كلها في دقه واحده، وغنزيد عليها هكا ساشيه ديال الخميره من فئه 7 غرام. غنخلط ونخلي الدقيق هو الاخر. هاد المايزينا كتخلي هاد الحلوه هادي كتجي هشيشه. صافي، وغنبدا نزيد في الدقيق شويه بشويه.
هنا كنبقى نخلط حتى كتولي بحال هكا. كيف ما كتشوفوا راه مابقاتش كتبان الزبده، يعني ماشي مشكل الا ما هكا ما معكسوش من الاول. فراه ملي كديروا مايزينا كلشي كيتمعك في الاخر. شوفوا هنايا الخليط كيفاش ولا. صافي هنا كنبقى حتى كيولي ليا الخليط بحال هكا كيف ما كتشوفوا. هنا راه ما كملتش هذاك الكميه ديال الدقيق كلها. صافي ودابا غادي نبدا ندير هكا كويرات صغار. ما تنساوش راه فيها الخميره غادا تزيد ضعف، غير كويرات صغار. ومازال راكم غادي تزيدوها هذاك الفيوتين، فغير كويرات صغار نحطوهم الفران نسخنوه على اقصى درجه. من بعد نخشيو اللاطه وراهم كيوجدوا دغيا، يعني ما كيشدوش الوقت بزاف. كاع الحلوه اللي كتكون فيها مايزينا ما كتعطلش بزاف في الطياب، فما كنقرصوش هكا الحريبلات، كنخليهم بحال هكاك. راه هما غادي ياخذوا الشكل ديالهم اللي غادي يكونوا كيطيبوا. الا كان الفران ديال الكهرباء نديروه يسخن على 180، وكان نهبطوه عفوا كديروه يسخن على 120 كنهبطوه على 180 وكندخلو هكا اللاطه على النار ديال 180 درجه من الفوق ومن التحت. صافي ملي كيبان لنا بدا يتحمر شويه راه حنا كنجبدوه. هادشي اللي كاين. دابا انا غادي نبقى تنكمل هاد الكويرات كلهم. هاد الكميه راه كتعطي بزاف ديال الحبات. غادي نشوفوا ان شاء الله في الاخر شحال غتعطينا من حبه. وهانتوما معانا. فاسمحوا لي هنا قلت لكم درجه الحراره 120. الا كان الفران ديال الكهرباء كديروه على درجه حراره 200 حتى كيسخن مزيان، ومن بعد كتهبطوا على 180. وهنايا راه تحمرات ليا من التحت كيف ما كتشوفوا. تشقات راه كتشقق من الفوق هكا، باش ملي كنديروها في الشوكولا كتشرب الشوكولا وكتبنان. سيرتو ان فيها غير كاس ديال السكر كلاصي، يعني ما كتجيش حلوه بزاف. فهذاك الشوكولا كيحليها يعني كيوازن الماء. وهنا كيف ما كتشوفوا كنجيب واحد المقدار ديال الفيوتين، وكناخذ الشوكولا السوداء كنزيد عليها تقريبا واحد هنا خديت 400 غرام ديال الشوكولا السوداء، زدت عليها تقريبا واحد نص كاس ديال الزيت، وخلطت مزيان مزيان. نخلطو مزيان مزيان. المهم ان الحلوه تكون بارده ملي نكونوا كنديروا في هذه العمليه، باش غير ملي كنديروا فيها الشوكولا كتهز واحد المقدار ديال الشوكولا اللي يمكن انها تهز لينا حتى الفيوتين. فما ديروهاش سخونه. الا درتوها سخونه غتشرب الشوكولا وبالتالي ما غاديش يهز لكم الفيوتين، ما غاديش تبغي تهزو. فهنا مباشره جيت ندير هاد العمليه ديال التفناد. كندير هنايا في بواحد الفرشيطه بالشوكولا الحبه ديال الحلوى في الشوكولا، ومن بعد كنقطرها هكا بالفرشيطه وكنفندها كيف ما كتشوفوا في الفيتين، فكتعطي واحد المنظر زوين. فهنا قلت لكم ضروري انها تكون بارده، الحلوى تبرد عاد باش كنبداو نفندو فيها. فماشي ضروري هنا الفيتين بوحدو، فيمكن لكم ديروا حتى الكاوكاو هكا محمر ومهرمش، وهكا كيبقى فيه طريفات كيبانوا باش كيعطيو المنظر. يمكن لكم ايضا تاخذوا حتى الكوك تحمروه شويه حتى كيولي هكا بني وكتدوزوه، فكيعطيه حتى هو واحد المنظر زوين. فماشي ضروري ديروا هادشي اللي درت انا، هاد الفيتين.
فهنا كنلوح الحبه وكنبدا بيديا بجوج، ندخل فيها الفيتين. ما تخدموش غير بيد وحده، خاص غير يديكم تكون ناشفه صافي، وراه غادي تهز لكم داك المقدار ديال الفيتين اللي بغيتو. كاين اللي كيدير حتى الكورنفليكس، يمكن لكم تاخذوا الكورنفليكس اللي ما فيه الشوكولا، اللي كيكون بحال الرقائق هكا دايرين، وتاخذوه تهرمشوه وديروه في بلاستيكه وتبقاو تهرمشوا فيه غير بالمدلك، يعني ما ديروه لا في هكا لا في ماكينه لا في والو، غير بالمدلك. راه حتى هو كيعطيكم نفس الشكل. فهي راه كتجي هشيشه البنات. انتم شوفوني راني ضقتها، ما غنمشي تنكملها، حطيتها وما غنمشي تنكملها لان فعلا جات رائعه البنات، ماشي حيت انا درتها ولكن والله الا جات رائعه. الشوكولا الحلاوه متوازنه، ما جاتش حلوه بزاف، ما جاتش عاوتاني مسوسه، فيمكن لاي واحد انه ياكلها. انا غنكملها ما تزاقلتش معاها. ايوا هادشي اللي كاينه البنات، هذه هي الحليوه ديال اليوم. فهذه هي الحليوه ديال اليوم، نتمنى انها تكون نالت اعجابكم، نتمنى انكم فعلا تجربوها. وراه كنفرح بزاف ملي كيقولوا لي البنات راه حنا جربنا وتبارك الله داك الشيء راه صدق. فكان متخيلوش ان شحال كنفرح وكنتشجع باش كنوض ونصايب حاجه اخرى ونحطها. فهذا شرف ليا. نتمنى ان القناه تكون كتعجبكم والفيديو يكون نال اعجابكم. اللي صايبات اولا اللي طبقات هاد الحلويات اللي كنحط ضروري ما تقولها ليا. فكتقول لي فين نحط لكم؟ كاين لكم تحطوا لي التطبيقات ديالكم في الفيسبوك، راني حاطه الرابط في المنتدى. خليتكم على خير والسلام عليكم، نهاركم مبروك، والفيديو الجاي ان شاء الله.